هي بكازابلانكا، Rabat، Marrakech، Fès، Meknès. Sera l'occasion d'échanger, de partager et notamment de construire ensemble la réussite de cette opération. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. حنا هنايا في برنامج كفاءة للتصديق على مكتسبات التجربة المهنية ديال مهنيين ديال السياحة. هذه العملية هي كتعرف المرحلة الثانية ديالها، هذه النسخة الثانية ديال الكفاءة. السنة اللي مضات كانت تجربة هنايا في طنجة وفي الشمال العموم، ولكن بالخصوص في طنجة. ولكن الفرق ما بين التجربة الماضية وهذه التجربة هذه هي في العدد ديال الناس اللي غيستافدوا من هاد العملية هذه ديال التصديق على المكتسبات ديالهم. السنة هذه في جهة الشمال كاينه تقريبا شي 900 واحد اللي غيستافد في 11 المهنة، 11 المهنة ديال السياحة. هذا النهار هذا كان هناك لقاء مع المهنيين وخاصة les DRH ديال les hôtels وديال les associations، وكان ايضا مهنيين، كانوا مهنيين هنايا وجمعيات الى غير ذلك. العملية تمات من اجل، لان الهدف منها كان هو الاخبار والتحسيس على الاهداف ديال هذا البرنامج كفاءة 2025 في نسخته الثانية، وأيضا على طريقة الاشتغال.